Mais d'abord انت خاطيك ال football، غير انا راني نكسر راسي معاك. هيا فرات هيا. نقول لك حاجه. قلت لك فرات. خليني نتكلم. هاو تعرف لو كان تيجي تلعب بيديها ورجليها ما تربحش عين بليله. روح روح ترقد يا كفه، روح. عاود انت ما تعرف، مازال ما تعرف تجيجل انت. روح العب معاهم باش يربحوا. هيا بركات بالهضره هادي، ها عاود تترك في العسل نتاعك. تعرف يا inspecteur لو كان نربح 20 مليون واش ندير؟ اولا نتزوج، ثانيا نشري سيارة، ومن بعد نشوفوا. صافي عاود انا ما درتنيش في الحساب. اطلب ربي نربح ومن بعد نشوف. تصبح على خير. هات يا ربي ما يربحش، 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 هات يا ربي. واش كاين؟ ما عيطكش. بابا واش عرفت عليا قعد؟ يما واش كاين؟ ايش راك تشوف؟ ها؟ ما نشوفوا له الظلمة. وعلاه نور نور السراقين جاونا. شفت كي قلنا لهم نسقموا الضو ما يحبوش. خليهم راهم قاعدين خلعهم. تنوضوا نازل يا لاكار. قلت لك السراقين جاونا ماكش تسمع. وقيلا راهم يسرقوا في البرطمان تاع جارنا. فين راك ماشي هكذا؟ استنى نروح نشوف. واش بيك؟ يخلي دار حناك، إذا كانوا مسلحين ماشي يطفروها فيك. اسمع، كي خرجوا الجيران وخرج معاهم. جيبي هذيك الشاقورة. الشاقورة؟ سلفتها من جارك. باش رايحة؟ باش. اسمع، تبي نجيب لك المارطون؟ يا ربي الشاقورة خير، الشاقورة خير. اسمع، غدوة قول لهم يديروا مفتاح الباب الدار، ولا ما حبوش نديروا وحدنا. عند بالك ما قلت لهمش، هذه 5 سنين وانا نقول لهم، كل واحد ضربها في جمافو. روحي شوفي الدراري، روحي. محمد. واش رد بالك تخرج؟ تبقى ولا نخرج؟ طقطق على جنبك. ايه. هم راقدين؟ لا هم قاعدين. تعرف كيفاش نديرو؟ نحلو الباب بالعقل ونخرجوا بالواحد. لا لا، الا راك تاكل عليا ود انا ما نخرجش. واجب علينا inspecteur. وزيد احنا مسلحين. لا لا لا، اجلو كان السكان نتمر وحديهم، اجلو كان رانا tranquille. اسمع اسمع، ماشي وقت الكلام درك، لازم نخرجوا ونشوفوا وخلاص. ها؟ اسمعوا، اجلو كان ما تروحوش ونعيط la police. وقيلا تهربوا. شكون؟ جاركم. إذا حقيقة أنت جارنا كيما راك تقول، ولا غدوة الصباح درك رانا راقدين. Attention تحل الباب. حلوا الباب ما تخافوش. بيك تقول لنا على اسمك. محمد chauffeur taxi. افتح الباب. حقيقة جارنا. اشنو هذا يا سيدي؟ كون قتلونا ما جيبوناش خبر ولا واش؟ زعما حنا تاكلين عليكم. واش كاين؟ كيفاش واش كاين؟ زعما ما سمعتوا والو؟ كاش ما سمعت انت يا سبيتر؟ لا انا ما سمعت والو، انت عندك خبر كي نكون راك وما نسمع والو، نولي ترش. لا لا سمعتوا ما حبيتوش تخرجوا، مزيان اللي كانوا رجال هنايا. على كل حال غدوه صباح روحوا اشكيو دار الشرطة. وقول لهم باللي جاو السراقين الجيران الكل خرجوا وهما ما حبوش يخرجوا. احنا ما سمعنا حتى سراك، راكي تسمعي وحدك انت. احمد ديا يا ترقد ديا. ما كان حتى واحد يروح يركض. دوك نخدموا l'enquête نتاعنا. احكيوا لنا واش شفتوا واش سمعتوا. كنا راقدين. حتى سمعنا السراقين يحلوا في الباب. ايوا. اما لا. استنى استنى، يفوت تعرف واش راك تقول. كنت راكدت وسمعت السراقين. لا لا انا نسمعت الحس. وانت كنت قاعدة ولا راقده؟ لا لا كنت راقده وكي كثر الحس افطنت. والحس هذا بالكل سمعتوه انتم. مع الوقت اللي سمعتوا الحس ولو كان نوضتونا لو كان قبضنا السراقين. ال inspecteur عنده الحق، هذه غلطه كبيرة وسيتوها. احنا تكلنا عليكم يا صاحبي. اسمع، تكلنا على روحك يا واحد الجويح. غدوه الصباح شي كحلة وكي يجي السراق انا ندبر راسي، ما تكلش على هادو. لو كان الباب راه يتكفل بالمفتاح، لو كان بالكرانه tranquille. ايوا. واش راك تهدر؟ انت البارح كي تلاقينا عند الخده قلت لك تيوم تقب، قلت لي دبروا راسكم. وتيو تاع الماء كي تقول لي انا عند الخضار متكوبه وتعين لك راح نسكموا لك. ال inspecteur عنده الحق، اذا تكسرت حاجة في العمارة لازم السكان كلهم يجتمعوا وياخذوا موقف باش يسكموها، ماشي واحد تقولوا له عند الخضار والاخر عند الخباز والاخر عند الحلاق والاخر. شحال من مرة نحبوا نجتمعوا ما قدرناش، 3 ولا 4 يحضروا والاخرين ما يجيوش. هذه ومن بعد هنا نهضروا عليها هذه، دوك نتموا l'enquête نتاعنا. Alors الحس هذا بالكل سمعناه mais bon نعاود من الاول. لا alors الحس هذا بالكل سمعتوه mais ما فهمتوناش مليح. سوا سوا ما قلتولناش كيفاش عامل هذا الحس اللي سمعتوه. هذا الحس بلعي فمك انت. هذا الحس كل واحد يقطع في حديده بالمنشار. هكذاك يعطيك الصحة. Alors ça fait كانوا يحلوا في الباب. معلوم كانوا يحلوا في باب. والباب اللي كانوا يحلوا فيها نتاع من؟ ما على باليش، الباب نتاعي راهي لاباس عليها. وانتوما؟ ما على بالناش. Alors ماشي سراقين اللي روحوا ترقدوا. خليك يا راجل، انا نسمع بالمنشار وانت تقول لي ماشي سراقين. ما سمعتوش هضره ولا مشيه ولا علاش؟ انا سمعت الهضرة. علاش ما قلتلناش قبل؟ معليش يا inspecteur معليش. واش سمعتي يا اختي؟ انا يا خويا سمعت زوج يهضروا، واحد قال لاخر يا نخرجوا والاخر قالوا ما نخرجوش، ومن بعد يا سكتي سكتي، هذه هضره سمعتيها هذه. هيا تبعوا les petits السراكين مازالوا مخبيين هنا. اللي هيا هيا بالعقل. لا روحوا ترقدوا. ها روح انت حوس على les empreintes. اجي معاك يا لا ما تجيش معايا. ما عليك. سعيد رد بالك على روحك. روحي ترقدي روحي. صبحتي يا فاطمة السلامة. شحال؟ ديما اوكي وين؟ كي غادو تدور عندك الهامة تدور. انت واش راكي ديري هنا؟ عاد دخلي لدارك. صبحي على خير. خويا شحال ويزيك تدفو عليا من احسن سروالي شحال. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش كاين؟ لو كان تدخل بكري لدارك لو كان تعرف واش كاين. هذاك الشيء شغلي، ندخل وقت ما حبيت، ولا ما عجبكش الحال كيف كيف، وبلعي فمك. هيا طلع لدارك ترقد عليه، وضربت بالك تطيح في الدروج. ها inspecteur inspecteur كيف ما شفتو؟ inspecteur inspecteur ما صرت والو، البيبان ما فيهم حتى قطع و les empreintes ما كاينش. اش بيك تعيط؟ خلعتني وتعم بالي قبضت السراكين. ايوا لا لا نروحوا نرقدوا. هاي تصبحوا على خير. استنى استنى قبل ما نتفارقوا يكون نتفاهموا واش نديروا. عنده الحق. الضربة نتاع اليوم تلزمنا نتنظموا. تاع اللي حبيت نقول لكم انا. صح، نعينوا نهار اللي نجتمعوا فيه باش نحلوا المشاكل تاعنا. اما لا نجتمعوا نهار الحد، ها واش تميزوا؟ وعلاش باش يدور خير كل همنا؟ برك ما يساعدنيش الحال، راني عيان. اذا تحبوا نهار الخميس. نهار الخميس انا ما نكونش هنا. نجتمعوا نهار الجمعة وخلاص. نهار الجمعة عندي شغل، ندير ماكل الحمام ريغه. ما واش كلام نهار 3 العشية؟ نهار 3 عندي شغل، عندي اجتماع تاع النقابة. انا يضر لي نهار السبت في الصباح خير. ما نجمش انا نهار السبت نخدم نهار كامل. وانت يا سيدي الطاهر؟ عاود انا نروح نركض. هيا تبعني. اسيدي سمعت فهم. تفهموا واحدكم. عنده الحق. ما تنجموش تعينوا نهار اللي تجتمعوا فيه وتحبوا تهضروا على حاجة اخرى. تصبحوا على خير. كسبت يا انت. عاود انا ما فهمت والو او دخت. انا راني داخل اكثر منك. les empreintes ما كانش، البيبان ما فيهم حتى اثار. هادو ما يكونوش سراقين يا inspecteur. وقيلة العمارة راهي مسكونة. مسكونة بالطبات والفيران. علي خلينا من الفوربيات هادو رحمتك. علي فكرتني فكرتني. تحكي في الفخار واحد البندية. تبان تحتك. ما تلعبش معايا وتقنعتي العزلين الحبة. تخوفك. ما تلعبش معايا بالطبات. لا. وش مين هي؟ وصافي قداش قبضنا درك؟ بهذه تعمل 85 وحدة. تقولوا لي شكون انت؟ انا وعلاه. ليش كتحب؟ رانا تفاهمنا باش يجتمعوا نهار الحد الصباح على 10. الحمد لله وليت تفاهمتوا. راح تركز راح. صباح على خير. على بالك بلي نهار الحد يلزمنا نفريو كلشي. والواد تاع الماء مكسرين. الضو في الكولوارات ما كانش. الدراري الوسخ السلاقين الطباء بزاف. انت راك تهدر باطل. il faut نعينوا واحد مسؤول او هو اللي غادي يمثلنا في الاجتماعات اللي راهي تتنظم. ما نصيبوش واحد بحالك يا inspecteur. il faut تفوتوا عليا نهار الحد. خاطيك من الان راك مسؤول العمارة. عود انت تفوتي وحدك، عود الاخرين ما يفوتوش. وعلاش حاولوا؟ انت حنا نروحوا نسكنوا في البرطمان تاعو، والبرطمان تاعنا نعطيها لوليد عمي وجاي بني عواط. وليد عمك واش نجي ندير هنا؟ ما راهوش مليح وين راه؟ اسمع inspecteur، ماشي نديروك مسؤول العمارة باش تحوس الناس ونجيبوا وليد عمك، هذه غير نحيا بالك. alors صافي عاود انا راح ندي شيعه تاع مسؤول باطل. alors زيد دير هكا c'est pas la peine تفوتوا عليا. يا اخي حالة يا اخي، ما نجمو نديرو الثقة في حتى واحد، اللي نعطيوه مسؤولية صغيرة يحب يحبس الناس. ما تهضرش معايا politique ولا ترموتك نبدا نهضر. هضر قول اتكلم واش كاين؟ رانا وحنا اتكلم. با هو هادوك الناس اللي راهم يسرقوا في ترام الدولة، الناس اللي راهم يترافيكيو، هو هادوك ما شفتهمش، هو شفتني غير انا، pourtant الحكومة دارت فيهم الثقة. تخلصهم مليح، عطاتهم الطوموبيلات، l'essence يديروا باطل، شفتني غير انا. اسمع، الناس اللي راك تتكلم عليهم يجي نهار وين يتكشفوا. ويطيحوا في الفخه كيما الطوبه اللي راك تشوف فيها، غير ما تخممش. non هادوك الناس il faut pas يكونوا مسؤولين. سهل الحال. نحيو لهم المسؤولية ويا خلاص. صباح على خير. انا فهمت الطربه تاعك عليك. خليها وانا رايح. ابو الماعز ارواح ارواح. تعال تعال. ابو الماعز تعال تعال. ابو الماعز ارواح. تعال تعال تعال. ارواح وشوف. طيب. شوف يرحم والديك شوف. ليش كرمت بلاد هنا؟ مانيش عارفه. كيفاش هذا ما راكيش عارفه؟ لا قلنا لكم قداش من مرة الزبل نتاعكم رميوه في بدون. نسكنوا في البراك، بصح ما كانش عندنا وسخ كيما هكذا. تسكتي ولا نقول لهم راسك الاول علاش تنقك؟ يا علاش تنقك الاول؟ اهم لا نجي نوريك علاش تنقك. اسمع يا مرأة، اسمع لنا انتم. انا يجيب فمك بركة ثاني. هيا هيا. ما تخافش، تهبطي خذوا. ما تخافش، جوزي قدام وجهك. انا علي شيطان يا مرأة، ادخل الدار. انا ديت واش سلك يا راجل. ادخل في الدار، عاوز السراق اللي جاونا البارح. واش عليه واش عليه؟ هيا ارفد انت، ارفد انت يا اخي فنان يا اخي. انا مطلع الموبيلات هادي انت. راني مديها للدار نسقمها. تمزيه اللي ما عندكش حل كامل وترماها وطلعوا للدار. واش حاب نديروها صح؟ والحاجة كي تخسر لازم نسقموها. الاسانسير كيخسر ما سقمتوهاش، الضو كيخسر ما سقمتوش، و100 حاجة خسرتو ما نجمتوش تسقموها، مازالك تهضر. عاود كاش مال العمارة ديال تريب على ريسانكم. ما تنساش رانا نجتمعوا نهار الحد على 10. انت تلعبوا. هز مليح يا ربي، هز مليح. واش قداش في عمرك انت؟ 18 سنة. Mineur يا سيدي. يا سارة mineur. وين قلتوك؟ شارع محمد خامس. شحال كانت الساعة؟ 11 تاع الليل. ليش كنت ديري 11 نتاع الليل في الزنقة؟ ها؟ ليش كنت ديري؟ كي قبضوك ما كنتيش وحدك. هذا الراجل اللي كان معك تعرفيه انت؟ ما نعرفوش. هو اللي حبس لك ولا انت اللي روجتي له؟ هو اللي حبسني، فتح لي الباب طلعت معاه. كيفاش؟ راجل ما تعرفيش تركبي معك في السيارة على 11 نتاع الليل، تخافيه. قال لي نعطيك الدراهم. Oui قال لك يعطيك الدراهم وتطلعي معاه، ها؟ مليح الصنعة اللي راكي تعلمي فيها ولا لا؟ انت عندك العائلة ولا ما عندكش؟ عندي بصح مانيش عايشه معاهم. على ديد واش ما تعيشيش معاهم؟ ما تساعدش معاهم، راني ساكنة وحدي. بزاف من اللي رحتي من عندهم. هذه 5 شهور من اللي مشيت من عندهم. وفين راكي تسكني زرك؟ راني ساكنة عند واحد. Alors هو اللي قال لك جيبي الصوارد. او كيفاش عرفتيه الواحد هذا؟ حبيبتي اللي عرفتني به. وحبيبتك هذه تسكن معكم؟ نعم. او هي aussi تعطي له الصوارد. عندك التصويره نتاعو؟ نعم عندي. وري شوفي. هيا كبسي روحك. هيا خبي روحك. اش اسمه؟ حميدو. حميدو. شو ديك ال figure شوف. ليش كيخدم هذا؟ ما يخدمش. فين يسكن؟ 30 شارع الورد. كيفاش؟ 30 شارع الورد. 130 l'adresse فين نسكنو حنا؟ معلوم يا inspecteur، ولكن انا عمري ما شفت هذا الخط في العمارة. انا aussi ما شفتوش. راكي متحقق اللي يكون في هذا العنوان. كانت روح الكاتب ومازال راقد. انت قداش عندك من اللي تعرفيه؟ هذه 4 شهور من اللي نعرف. انت 4 شهور من اللي تعرفيه هو ما يخدمش، صافي انت تخدمي عليه. انت الراجل وهو المرأة. ادخل. واش كاين؟ مبروك عليك ستار، راك تنوميت commissaire وهي la nomination تاعك. انا طلعت commissaire؟ نعم. والله غير بصح راهي مكتوبة هنا. وري تشوف وري تشوف. ميرسي كاع. شفت؟ L'apprenti. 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 تروح تجيب لي حق العاد تاع المانتا. كي نصرع صافية وما تسحبش كي نطلع commissaire. L'apprenti. عطيني شوية ريحانتي. L'apprenti. شم شم. عاوز مليحة. اشربها شوية تاع الماء. روح لخدمتك تا خلاص. تراك مليح دركا؟ اسمح لي، مبروك عليك سي l'inspecteur. ميرسي. واش نديرو دوك سي ال commissaire؟ عاودتك خلاص، ها بعطيك الهضرة اللي تهضر معايا بكري وفرات، تسمع واش نقول لك وسير. هذا ما حاضر سيدي ال commissaire. واش نديرو؟ Bon، دركينا il faut نبدلو البيرو. ما راناش مليح هنا. لا، il faut يعطونا حل بيرو خير من هذا. اه؟ Il faut نبدلو الطوموبيل. Ah oui. Il faut يعطونا حل appartement. ايه. وتانا il faut يزيدوا لي في السومه. وانا سيدي ال commissaire؟ عاود انت راك مليحة، il faut تبقى هكذا، il faut pas تبوجي. Eh bien sûr، تاع بالك ساهل انت تطلع commissaire؟ انت الا تحب تطلع inspecteur il faut تفهم روحك. كيفاش هذا نفهم روحي؟ ايه، il faut تفهم روحك وحدك. ايه، فهمت سي ال commissaire، راني فهمت. الو الو الو، انا ايه على بالك يا اخي باللي طلع commissaire. ايوه، ايه، كيفاش يا صار هكذا؟ اوه، اسمع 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 يا اخي، قولوا انت بنفسك على خاطر انا ما يهمنيش. إيه. انا عمي إيه. تفضل. دي شكون؟ واحد من الادارة قال لك صارت غلطه، l'inspecteur الطاهر نتاع ال troisième arrondissement هو اللي طلع commissaire ماشي نتايا. allez allez، هذا fourbi نتاعك هذا. ماشي fourbi commissaire، inspecteur اسمح لي، ولكن راهو التليفون في يدك، اتكلم معاه. الو، دي شكون انت يرحم والديك؟ اسمع اسمع، ما كان حتى غلطه، انا بعثتوا لي وركه وقلتوا لي راك commissaire، صافي راني commissaire et puis c'est tout. هاي الوركه راهي عندي، فين الوركه هذه؟ اسمع، انا هايك. ترى الوركه قلتوا لي راك commissaire، alors نبقى commissaire وانتم ديروا واش تحبوا، فهمت؟ شفت كيفاش؟ وتقولي انا نكذب عليك. لا تنسى جات على قلبك هذه. كيفاش جات على قلبي يا commissaire؟ اسمح لي inspecteur. هيا تقعدي انت، روحي تقعدي في البيرو الاخر او حتى نجي. هيا مشي نروحو نجيبو هذاك الوزي هذاك. Commissaire، حتى نطلع انا inspecteur باش نجيب. وهادو يعطيو لهم permis. ريش يا مخاو. شوف يا inspecteur، شوف شوف الحال. صباح الخير خالتي عائشة. صباح الخير. هذا تعرفيه؟ وريت شوف. شد شد، هذا غير ما تهضرونيش عليه، لو كان جات ليا لو كان راني حرجت من هنا. درك يكون هنا. درك مانيش عارفه، وما يجيش ديما، وكي يجي ما يجيش وحده، يجي من الليل لليل كي السراق. قلت مع من يجي. وهذا حبيت نفصلها في الشاقور. والله غير عندك الحق. هيا خلينا. فين يسكن؟ يسكن في الطبقة الرابعة، كي توصل الباب اللي على يدك اليمنى. صح. السراق نتاع البارح. بوليس. هيا. شكون جا؟ La police. علي البس روحك، روح تلبس حوايجك. خبرة. وانت واش راكي تستنى باش تلبسي حوايجك؟ وعلاش نلبس حوايجي؟ هيا راحي تلبسي l'autrement dit هكذا. انا خبي روحك، ما تقعدي ساعة. حركي روحك، حركي روحك. و c'est pas la peine تحوس تهرب ونسيري عليك، ها؟ العزيز ما يقدرش روحه. ماذا بيا لا وجدت. عاوزك تعرف دير له numéro تاع لا الحلوف. هادي ديكور فمك. هيا انت تدي البنات نتاع الرجال تعلمهم من خماج، حسوا فاج باه. انت راجل انت. غادي يا سيدي لا les menottes. ما كاش منهاش. كيفاه؟ مرا ديروا لها les menottes. قاتلو كان مرا وقتلو كان في درهم. الناس تحوس على السكنان وانت ال appartement تاعك دايرة الخماج. اخرج. هيا هيا مشوا، هيا مشوا. شوف يا inspecteur، عمارتي هذه فزتوها خسارة، والله غير خسارة. mais تاتي البلدية يقول تحل هذا المشكل هذا. هوت هي اللي تعاون السكان. كيفاش البلدية تعاون السكان اذا هما ماشي متنظمين؟ هيا يا سيدي، غدوه يجيو يصبغوا الحالة ويردوها تشعل، ويجيو الدراري يكتبوا في الحيوط، يتسمى البلدية خدمت باطل. السلام عليكم. وعليكم السلام. بوليس، inspecteur تاع مسكلف les affaires نتاعك ديلاتو les affaires نتاعك. واش كاين غير الخير؟ عاود هادي بنتك. عاد بنادم يحشم يقول هذه بنتك. عاود تحبيها بدا يحسوا فجأة، ها؟ زاهية بنتي. mais انت كنت ما تخليهاش تروح. انا ما خليتها تخرج. وكي راحت لوحدها تشبع عليها. ولكن بنتك صغيرة وراهم غلطوها. غلطوها ولا ما غلطوهاش، انا اللي خرج من الدار ما عادش يولي. اسمع الهضرة زياد تخليها عندك، ها؟ الواحد كيدير الاولاد يفو ياخذ المسؤولية نتاعهم، سمعت؟ ماشي انتم ترموا ولادكم في الزنكه وحنا نحصلوا بهم. حنا ما حاوزناهاش يا وليدي، راحت وحدها. اسمع يا اخي، انا على الشيطان، وهذه بنتك ما يعطيكش قلبك تخليها تهون في الشوارع. Bien sûr il faut تخلي بنتك عندك في الدار. وانت وردي بالك وتزيدي تعاودي، ها؟ هيا وسي باباك وطلبي منه السماح. يكثر خيركم، الله يكثر مثالكم. ميرسي. يرحم والديك الله. سمحوا لنا. ربي يبارك لنا نربح في paris sportif. ان شاء الله، ان شاء الله. هيا هيا تربح انت في ال paris sportif. ان شاء الله. هيا تبقاو لنا على خير، ها؟ Alors صوتوا بالكم، ها؟ على خير يا ما. سلامة. فمك يا ربي. ان شاء الله. شكون راك دير انت؟ راك تشوف راني نواسي procès لهذا الحمار اللي خلى السيارة تاعو هنا. السردين السردين فريش السردين، هيا والسردين 40 دورو الكيلو. اعطيني كيلو. استنى بعقلكم بعقلكم، 40 دورو راني نقول 2 كيلو. من 2 كيلو. 100. وانت شحال؟ انا كيلو. وليد السي احمد اللي يخدم في البلدية. صباحك بالخير يا ماما. عيطي لوليدك. وعلاش؟ قلت لك عيطي لوليدك وفرات. ماهوش هنا. باش ماهوش هنا دوك شفناه دخل. انتوا لما دخلوا ما شفتوش. سيدي علي، سيدي علي، راك هنا؟ ما رانيش هنا. ارواح لهنا. ما نجيش. واش عملت لعمك الطاهر؟ ما عملت له والو. اش عمل لكم؟ صابناها كرت في الحيط. علاش هاد الخسارة يا ما علاش؟ الحيط ماشي تاعكم. اهدر يا بوخنونه، عاود لو كان نزيد نشوفك تكرت في الحيط انا تحت ريحه. شادوا ولادكم في الدار، اذا خليتوهم نهار كامل في الشارع بالسفيد صفتوا. واش تحب؟ لو كان عندنا ليه الساعة ما خلوهمش يخرجوا يلعبوا في الشوارع كيما راك تقول. ادخل ادخل نشوف كيفاش رانا عايشين. قداش عندكم من بيت؟ انا وراجلي وستة دراري عندنا زوج بيوت وكوزينه، ولو كان ما خليهمش يخرجوا يلعبوا في الشارع ما عنديش كيفاش نخدم شغلي. على كل حال كاين ناس بزاف ما هم ساكنين مليح، وزيد قضية هاد السكنة صعيبة شوية. قالوا لنا راهم يبنوا. تسكت زما يبنوا ما يكفيش، الناس بالكل جات تسكن في العاصمة. كتر الغاشي، الله يستر، الدنيا راهي تغلي. bien sûr راهي تغلي. عاود انتم عندكم زوج بيوت درتو ست دراري، عاود لو كان عندكم خمسة alors تعمروهم. تضحكي. شنو هذا؟ هذا صاحبنا مول الموبيلات. العمارات يا ولاد كرات. هيا اسمع يا مخلوقه، اصبي على وليدك، ما يزيدش يعاود. دوك ياخذ طريحه، غير كون مهني. صح. واشنو هذا؟ راح يتكسروا علينا دابا. هيا حبس علينا الطرطاره نتاعك، عاود هنا ماشي كراج. هيا روح تبع على روحك، اذا راك شري هاني قولي قباله، حنا رانا جيران وكل واحد يشد قدره. اسمع، انت اللي راك مواسيلها راجع للجيران وتقول راهو شاريها لك. اذا راني ندير في الحراك ندير فيه في داري، سمعت؟ alors انت الجيران تاعك ما ديرلهمش القدر، عاود لو كان كاين واحد مريض تزيد تمرضو. انا مريض نروح للسبيطار يداوي ما خوتش انا. عاود حتى يلقى البلاصة في السبيطار. عاود انا رحت نعقب بحال visite على عيني قال لي فوت تستنى عام. هذا الشيء ماشي شغلنا. هيا هيا ادخلوا ادخلوا، ما تكثرش الهضرة معاهم، هذا على خاطر يخدموا عند la police يجيب لهم ربي يخلعوا الناس. اسمع يا مخلوقه، ما تدخليناش شعبان في رمضان، حنا جينا ننهيوكم. عاود عندكم الزهر الجيران تاعكم ناس ملاح لو تما وتشوفوا، mais انت عاود انا اللي تابيك درك. راني نقول لك تاخذ برايي ما تدورش بيا، راك تندم. هيا ادخلوا ما تكثرش الهضرة معاهم. هيا. تعرف علاش قال كذا؟ على خاطر راجل بنته مسؤول كبير وراه تاكل عليه. عاود راجل بنته راح يقطع لي راسي. يقطع لك راسك والله يشريها لك ما تجيب خبر. alors اللي حب يشريها لواحد alors يشريها له. معلومة راهي تمشي هكذا. alors انا aussi عندي راجل اختي نتكل عليه. والله انت عندك راجل اختك، هو عنده راجل بنته، واللي ما عندوش مسكين تاع الواد. اسمع اسمع يا inspecteur، الا كملنا هكذا رحنا فيها. وتروح فيها غير وحدك. نعود واقيلا السراقين تاع البارح ولاو. Stay! هادو السراقين تاع البارح ولاو اليوم. شفتوه؟ ما شفنا حتى واحد. أنا تاخذوا راي الاجتماع تاعنا لحد ونديروه درك. سيد طاهر عنده الحق وما يلزمناش باه نزيدو نستناو. ما تزكيوش، الناس راهم راقدين. اسمعوا، اذا راكم موافقين نجتمعوا اليوم قولوا لنا. سكتونا سكتونا سكتونا، il faut نعينوا واحد مسؤول. عندك الحق، عنده الحق سيد طاهر. هيا هيا يلا يا جماعة ندخلوا لداخل نتفاهم. هيا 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 يلا يا جماعة، هيا هيا. خلينا نتفاهموا انت. واش كاين؟ Alors عاود انا اللي ديروني مسؤولة؟ اسمع، ما رانيش عارف، اسنا ننتخبوا ومن بعد نشوفوا. Mais انت كلهم فوتوا على l'inspecteur طاهر. نفوتيو عليك باش من بعد تدور علينا. انا تحك ربي ما ندور عليكم. Bon، هيا ندخلوا من بعد نشوفوا. هيا ايه، قول لهم قول لهم. اعطيونا السلطة يا جماعة، اعطيونا السلطة يا سيدي ونتكلموا بالنظام، واللي حب يتكلم يرفد صبعه. اللي ياخذ الكلمة ماذا به ما يطولش، ما عندناش الوقت. ايوه، اسمح لي يا inspecteur اتكلم. Bon، السكان تاع العمارة وبالكل يشتكيو، والوقت اللي نحبوا نتسلاكاو باش نحلوا المشاكل نتاعنا وحتى واحد ما يجي. Alors انا ويتعين لي. خلص. على كل حال الاغلبية راهي حضرت اليوم، واليوم يلزمنا ننظموا العمارة نتاعنا، ولو كان العمارة نتاعنا تنظم الحي كامل راهو يتنظم. هذا مكان، السلام عليكم. على كل حال يا جماعة، انا راني لاحظت باللي كل يوم تتكسر حاجة في العمارة، l'ascenseur مكسرة، الدروج ما فيهمش الضوء، الحيوط مسخن بالكتيبه، الزجاج مكسر. الزجاج كسروا الاولاد اللي يلعبوا بالون. اما لا كل واحد يشد ولادو في دارو، هذا هو. ايوه. والزبل نتاعكم يفوت ترموه بالنظام. ها ولا الحومه هذه ولات مزبلة، الاولاد نتاعكم راهم يلعبوا في المرضى نور. ها. على كل حال راح يوزعوا اوراق فيها اسئلة، ولما نجاوبوا على الاسئلة الولاية تتعرف المشاكل تاع السكان في كل عمارة. مسألة نظام يا جماعة، والنظام راح يكون فايتنا نعلو بليت. ولكن لازم تكون عندنا إرادة، ولازم نتعاونوا بإخلاص على هاد الناس اللي رايحة تكلفهم الولاية بهذه المهمة. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. كلهم ترك كيف نديروا ال vote. ايه، اسمعوا يا جماعة، درك يلزم منا نعينوا واحد مسؤول اللي هو يعود يمثلنا في الاجتماعات اللي راهي تتنظم لهذا الغرض. اما اللي حب يكون مسؤول يرفض صبعه. يعطيك الصحة. ايوه، وشنو؟ حتى واحد ما يحب يكون مسؤول. انا ما عمرتلكش العين. راكم قابلين باللي هو يعود مسؤول. خموا يا ناس. اذا يكون مسؤول ويقوم بالمسؤولية نتاعو احنا ماذا بينا. وانت تنجم تقوم بالمسؤولية. شفت كيفاش؟ وقت الصح تسكت. Bien sûr هاو نقوم بها. هاو تعم بالك انا المسؤولية وتخوفني. الله يبارك. راك من الان مسؤول على العمارة ومسؤول على الجيران. تبقى يا رجال. هيا تصبحوا على خير. السلام على خير. هذيك الموبيلات نتاعك وما نزيدش نشوفها هنا. خلاص يا سي طاهر، رانا تقدمنا. هيا تسمح. تصبحوا بخير. انت عندك التسريح نتاع المكحله هذه. Alors تعطيها لنا والوقت اللي تجيب التسريح ردوها لك. هيا تربحوا. واش خداك يا inspecteur بديت؟ واش بيك انت؟ ولو كان ما نزيروهمش هكذا وما يتنظموش. Alors عندك الحق. يلا كي نخدموا معاك الحق. دوك كي خديت المسؤولية inspecteur يلزم تخدم. ما توريليش واش ندير يا حماتيك. ها انا غدوه الصباح نروح للولاية نشوف الوالي وفرات. اما ماذا بيك تقولوا باللي كاين شي ناس ساكنين املاك الدولة والاملاك نتاعهم كاينهم. لا اسكت اسكت، هذيك كذبه اكثر من راسك هذه. فين شفت انت واحد عنده الملك ويروح يسكن في الملك نتاع الدولة؟ انت مازلت نيه يا inspecteur، ما تعرفش كاين ناس عندهم فيلات كاينهم من شركات اجنبية وهما ساكنين كيما حنا. متوكين هادو. ماشي متوكين يا inspecteur، ماشي متوكين. شوف، واحد كيكري الفيلا نتاعو ب 150 الف فرنك في الشهر وهو ساكن في ملك الدولة ب 15000، شوف شحال عنده فايده. 100 الولاية انت خبر بهاد الناس non؟ على كل حال عندهم اخبار ولا ما عندهمش، احنا من واجبنا نكشفوا هاد الناس وهذا ما كان. انا يا سلام. الو الو الو. فيه. نعم. ها اسمع. الو. تسمعوا؟ Bien sûr راني نسمع، دي شكون انت؟ انا واحد من الجيران، انا اللي كنت ندير في هذا الحس واش الجيران يخافوا وندموا رواحهم. واش رايكم في هذه الفكرة؟ الحرام تقنع عمال سرك. صح هذه شوفها مليحة. يا تخليك تزادي شوفاتي والسكان بالكل نخلعوا. نخلعوا لو كان ماشي الخوف ما كانوش ياخذوا موقف باش يتنظموا. ها. راح تقول. يا سلام. يا حلوة تصبح على خير. تفضل. ايوه. صباح الخير سي طاهر. لا بنت انت ما شفتيش؟ شفتو الصباح خرج بكري. يفوت nettoyer مليح. ها او اليوم المسؤولين تاع الولاية ويجيو يشوفوا. يجي ولا ما يجيوش ما يسيبوش عمارة نقية خير من تاعنا. وذوك الحمد لله ملي تنظمنا رانا عايشين في النقا. يا الولاية عاونتنا. ايه يا غلط عاونتنا، لا خاطر صابتنا متنظمين والمسؤول نتاعنا شاطر بسلاكتو. لا لا المسؤول نتاعك راني عارفه على هذيك راني نشكر فيك. ما تعمل ما عندكش خبر. الله يعاونك. الله يسلمك. وديش كاين هنا؟ ما كان والو. واحد ربح 20 مليون paris sportif او ما يصوروا فيه. 20 مليون؟ وحده. وجاب تراز وحده. استناو شوف. بركة تصور. اعطيني دراهمي خليني نروح. تراني جبت حق الكروسه وفاش نديك. ما كانش عندي فاش نروح. صييت بدلت. كل واحد شغله. ايوه كي قلت لك يا نشركوا ما حبيتش. قال لك تجي تربح. مالا كل واحد يدبر راسه. ايوه صح. استنى الدعوة بعيدة يا. Inspecteur هيا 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 تاخذ حقك. هيا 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 هاك يا سيدي. شوف انا كي كرشي ماشي كبيرة. ايوا انت تعطيهم لي. تبدل في حالك والله ما ندور اسيدي. ما نعطيوش 10 نفر انا وياك لهاد السيد هذا. انت مهبول. لو كان نبداو نمدو كيخلصوا لنا بالخف. شنو خلينا نطلبوا الصور. Non non c'est pas la peine التصويره. Si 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 il faut التصويره. التصويره تاع ال vainqueur. هيا يا سيدي هيا. عسل عسل هيا. هات نبدلو. لا لا، هيا خويا. اضحك اضحك، عاوز كان يشوفنا ال commissaire. ما جيتش ناخذ. اللقاء يتجدد مع برنامجكم من الملاعب هذا السبت وابتداء من الساعة 3 مساء. البرنامج يقترح عليكم لقاء كرويا ضمن الجولة 18 من البطولة الوطنية المحترفة الأولى لكرة القدم. اللقاء الكروي يجمع فريقي مولودية وهران والسريع غليزان. مولودية وهران سريع غليزان هذا السبت مباشرة على الجزائرية الثالثة عند 4 مساء. 19 سنة تمر على تأسيس مجلس الأمة بموجب دستور العام 1996 والذي أقر الثنائية البرلمانية لأول مرة في عمر التجربة الدستورية في الجزائر. ونظرا لما يمثله مجلس الأمة من مكانة في هرم المؤسسات الدستورية في الجزائر، برنامج حوار الساعة يستضيف هذا الأسبوع رئيس مجلس الأمة السيد عبد القادر بن صالح. برنامج حوار الساعة يأتيكم سهرة هذا الأحد على الجزائرية الثالثة في حدود 9 مساء، فلا تفوتوا فرصة متابعتنا. تحية لكم مشاهدينا، سعيدة بلقائكم في عدد جديد من برنامج في الواجهة. الانتخابات التشريعية رسميا في 4 ماي المقبل، وهذا إثر قرار رئيس الجمهورية باستدعاء الهيئة الناخبة اليوم، وكذلك تحديد تاريخ أو الفترة بين 8 و22 فيفري الجاري للمراجعة الاستثنائية للقوائم الانتخابية. موضوع في غاية الأهمية حاز على الاهتمام الإعلامي، إضافة إلى المكاسب الجديدة التي حققتها الدبلوماسية الجزائرية بانتخاب رئيس الجمهورية نائبا لرئيس الاتحاد الإفريقي خلال القمة 28 للاتحاد بأديس أبيبا، والتي حازت كذلك على الاهتمام الإعلامي، إضافة إلى انضمام المغرب لهذا الاتحاد واعتبار هذه الخطوة من قبل الكثير من المتابعين وحتى من قبل رسميين صحراويين بأنها اعتراف ضمني. الأمني بالصحراء الغربية، الصحراء الغربية التي انسحب المغرب قبل أزيد من 3 عقود بسبب قبول عضويتها في منظمة الوحدة الإفريقية وتحديدا سنة 84، واليوم يعود وينضم للاتحاد والصحراء الغربية عضو مؤسس في هذا الاتحاد. ما الذي تغير بين الأمس واليوم؟ مناورة هي أم بداية اعتراف؟ وهل هو آخر العلاج لنظام يعاني من عزلة دولية أو جرح العزلة الدولية إذن وزادته آلام الانتصارات الدبلوماسية الأخيرة المحققة للقضية الصحراوية من وجعه؟ كذلك ملفات أخرى، كذلك وسبت الأسبوع سأفسح المجال كالعادة لزملائي الإعلاميين لاستعراض أبرزها واختيار من منها سيحظى بالنقاش. دعوني بداية أرحب بهم. محمد بغالي لأول مرة معنا، أهلا وسهلا بك محمد. أهلا بك، شكرا على الدعوة. عبد الوهاب بكروح، أهلا وسهلا. أهلا وسهلا، مساء الخير. وعبد الحكيم السابع، أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا، مساء الخير. خلوني نبدأ بالضيف الذي يشرفنا لأول مرة، محمد بغالي. ما الذي شدك خلال هذا الأسبوع؟ الكثير من الأحداث شدتني، كانت على رأسها الحدث المؤسف الذي شهدته مدينة مونريال الكندية، العملية الإرهابية التي مع الأسف الشديد راح ضحيتها جزائريين. صحيح. نترحم عليهم. أيضا ما شدني هو رحيل قامة من قامات الفن الجزائري، الممثل الكبير جعفر باك. صحيح. ندعو له بالرحمة. أيضا. صحيح. قامة أيضا من قامات العمل السياسي في الجزائر، الوزير بختي بالعايب رحمه الله، الذي أعطى درسا للكثير من المسؤولين في التنديد بالفساد، في مواجهة. صحيح. الفساد والتفاني في العمل إلى آخره. طبعا يعني فلا تجوز عليه إلى الرحمة. هناك أحداث أخرى، الفضائح التي يغرق فيها اليوم المرشح الأكبر للرئاسيات الفرنسية فرانسوا فيون، عودة المغرب كما سبق وأن قلت إلى الاتحاد الإفريقي، تقرير محافظ البنك المركزي. إذن كلها بالإضافة إلى قرارات الرئيس الأمريكي الجديد. صحيح، التي تحدث الكثير من الجدل، التي أثارت الكثير من الجدل. صحيح. وهب، أهلا وسهلا، مساء الخير. بالفعل كان يعني أسبوع غني جدا وثري بالأحداث. في اعتقادي أن تقرير محافظ بنك الجزائر كان ربما قوي وربما فيه الكثير من الحقائق، على الرغم من أنه أشار إلى أنه الوضعية المالية للجزائر يعني على الرغم من انخفاض أسعار النفط حافظت على بعض توازنها، ولكن أشار المحافظ إلى ضرورة العمل على تنويع الاقتصاد وعدم الاعتماد على مصدر وحيد لصادرات. في اعتقادي أيضا هناك لقاء مهم جدا لروسيا العالم العربي في أبو ظبي، ومداخلة وزير الشؤون المغاربية وجامعة عربية مسهل. ربما هذه الأحداث اللي كانت وهو يعني اليوم في قطر. نعم، بالفعل. نعم، وربما زيارته إلى قطر هذه ربما أهم الأحداث. صحيح. اللي كانت. السابع، بالفعل كان فيه زخم كبير من الأحداث خلال هذا الأسبوع، ولعل الزملاء يعني أسهبوا في ذكر يعني مجموعة من هذه. وأنا نعود يعني نرجع بالمناسبة يعني استدعاء الهيئة الناخبة فيه التصريحات، لازم توقفوا عند التصريحات نتاع رئيس الهيئة العليا لمراقبة الانتخابات اللي أكد على ضرورة يعني إنجاح المسار الانتخابي. ثم ربما في المجال الاقتصادي هناك اهتمام كبير يعني للصحف بالتعليمة الأخيرة اللي كان وجهها الوزير بالنيابة للتجارة، واللي ترجمت يعني في صدور تعليمة من بنك الجزائر لمنع توطين عمليات استيراد الحمضيات والخضر الطازجة. وهناك دعوة واسعة يعني من قبل ربما المتعاملين الاقتصاديين الوطنيين يعني اللي تضروا ربما من عملية الاستيراد أو المنتجين المحليين، طلبوا يعني توسيع ربما هذه التعليمة إلى مواد أخرى. نعم. إلى صناعة الأحذية ربما، إلى الخشب وغير ذلك. نعم. حتى يعني نخفوا من جهة من فاتورة الاستيراد ثم وتشجيع المنتوج الوطني. صحيح. نعم صحيح. إضافة أضيف على ما تقدم يعني تقرير المفتش العام للتربية بالأمس والذي يعني تحدث عن تزايد العنف بشكل خطير في نعم. الوسط المدرسي، أزيد من 40,000 حالة عنف سنويا. يعني الأمر بات مقلق للغاية، ربما سيكون في نقاشنا. محمد، أبدأ معك بالاستدعاء الرسمي للهيئة الناخبة من قبل رئيس الجمهورية اليوم. يعني سمعنا بعض التواريخ، لكن الآن رسميا التشريعيات في 4 مايو المقبل. المقبل، يعني أن الجزائر تبقى على تنظيم الاستحقاقات الانتخابية بمختلفها، يعني رئاسية، محلية، تشريعية، دائما في المحافظة على يعني هذه الانتخابات في حد ذاته يعتبر شيء مهم للغاية، في ظل ما نراه ربما في بعض الدول التي لم تستطع أن تسير في هذا النسق الديمقراطي إن صح التعبير. الحمد لله، في الحقيقة الجزائر نجحت في هذا المجال. هي مواعيد يحددها تقريبا الدستور وتحددها مختلف القوانين. إذا الجزائر منذ، على ما أعتقد، منذ سنة 1995 حافظت على هذا النسق في تنظيم الانتخابات، ولا أتذكر ما عدا الانتخابات الرئاسية المسبقة التي دعا إليها الرئيس السابق اليمين زروال، وكانت بطريقة أيضا دستورية. إذا لم تتخلف الجزائر عن تنظيم أي موعد انتخابي. أعتقد بأن الرهان اليوم ليس في المواعيد فقط، ولكن على نوعية هذه الانتخابات التي يجب أن تكون الأقرب إلى النزاهة، الأقرب إلى الشفافية. الوعود موجودة، أغلبية الأحزاب الفاعلين السياسيين استجابت إلى هذه الدعوة واستجابت.